السلام عليكم اخوتي، اتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير، اتمنى تكونوا كلشي بخير ان شاء الله يا ربي. امور هانية، راكم مليح؟ الحمد لله. بارد هاد النهار، برودة البارح والبارح. كل واحد يكتب لنا اين مدينة ساكن، واش كاين شي برد ولا ما كاينش. المهم الخبر تاع النهار هو انه اسئلة ديال واش غدا تبدا المدرسة ولا لا. normalement غدا ان شاء الله غادي يستأنفوا الدراسة، وبزاف ديال المدارس اللي راهم داروا اعلانات كيما راك تشوف هذا الاعلان هذا. قال لك اخبار تخبر الادارة التربوية كافة التلاميذ والتلميذات ان الدراسة تستأنف بشكل طبيعي ابتداء من صباح يوم الاثنين 25 دجنبر 2023. غدا ان شاء الله غادي تستأنف الدراسة نيشان، يعني ما غاديش يكون اضراب. وعليه في جميع الالتحاق بالفصول الدراسية، خصوصا أن الغياب سيوثق ابتداء من تاريخ أهله، بمعنى أنه غدا إن شاء الله غادي تبدا الدراسة نيشان وما غاديش يكون يعني شي إضراب ولا شي حاجة. كان جا في خبر آخر، تخبر الإدارة التربوية هذه مدرسة أخرى أن كافة التلاميذ والتلميذات وأولياء أمور الدراسة تستأنف بشكل عادي ابتداء من صباح يوم الاثنين 25 دجنبر، على جميع الالتحاق بالفصول الدراسية، خصوصا أن الغياب سيوثق، يعني نفسها دارت في جميع المدارس بأنه غدا إن شاء الله تبدا الدراسة نيشان. normalement راه ديهم بزاف ديال الدروس وبزاف ديال الصوالح مشاو لهم، ولكن ما فيها خير. غدا ان شاء الله غادي يبداو الدراسة. بالنسبة لأولياء الأمور وبالنسبة للتلاميذ روحوا تقراو غدا ان شاء الله. أولياء الأمور قولوا لولادكم يمشيو يقراو غدا ان شاء الله. وبالنسبة للإضرابات، الأساتذة اللي راهم دايرين إضرابات، normalement غدا ان شاء الله كلشي أساتذة غادي يكونوا في الأقسام ديالهم باش يتم الدراسة ديال يتم الاستئناف تاع الدراسة. واخا مازال ما بداتش العام، بدا تقريبا كيما هما مازال ما بداوش. بزاف حقوق ديالهم خصهم يناضلوا عليها، خصهم يجيبوا حقوق ديالهم. المهم بالنسبة للأساتذة كما قلت راه يمكن على ما أعتقد أنه غادي توقف هذا الإضراب هذا باش غدا إن شاء الله تستأنف الدراسة إن شاء الله بإذن الله. المهم هذا هو أخبار تاع هذا النهار، نتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير. و كما كيقولوا سنة سعيدة، أنا ما كيقولوا لها، أنا ماشي سنة سعيدة ماشي سنة سعيدة، يوما جيدا، لا لا أنا بوحدها يوما جيدا. المهم الا كنت ماني بغا يدير شي like يدير like، يدير subscribe، يشترك، نجيب معلومات بحال هكا نبارطاجيها معكم. المهم نشوفوا فيديو ان شاء الله اخر.